السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كاملين بخير. مرحبا بكم في فيديو اليوم. فيديو اليوم جيت نثبت لكم باللي حياتكم ما واقفاش، وباللي نتوما ما معطلينش، وباللي غير كل واحد عنده وقته. واخا تشوف واحد في عمرك دار حوايج انت باغي ديرهم ووصل الحوايج اللي انت باغا توصلي ليهم، هادشي ما كيعنيش ان كي انت ما غاديش توصلي، وهادشي ما كيعنيش بانك رزقك ما غاديش يوصلك. القضية ما فيها هي ان كل واحد عنده وقته، وكل واحد وغادي يوصل وغادي ياخد داكشي اللي ديالو من نهار زاد هو ديالو، مكتوب في سميتو في الوقت المناسب. حيتاش يقدر ربي يعطينا داكشي اللي حنا باغيين دابا وما تكونش عندنا الحكمة باش نقدروا نخليوه، وما نكونوش عارفين القيمة ديالو باش نقدروا نخليوه يكبر. ربي عنده حكمه في كل شيء، وانتم ما معطلينش. ما تفكروش بزاف، ما تقلقوش، وديما فكروا راسكم باللي انا ما معطلش، انايا غادي ندير السبب، واخا هاد الحاجة ما تصدقش غادي ندير حاجة اخرى، وديك الحاجة اللي انا باغي نديرها نبقى نديرها ونديرها ونديرها حتى تصدق، وما عمري ما غادي نستسلم وغادي نكمل. وانا ماشي بوحدي، انا معايا ربي اللي على كل شيء قدير. انايا الاحلام ديالي غادي نحققهم، وداكشي اللي انا باغاه غادي نوصلو، ويجي واحد النهار وكاع داكشي اللي كنتخيلو في عقلي، وكاع داكشي اللي كاتباه في ال notes ديالي، وكاع داكشي اللي انا بغيت يكون عندي غادي يكون جزء من ال lifestyle ديالي، غادي يكون جزء من حياتي، غادي يكون جزء من my daily routine، غادي تكون حاجة اللي انا كنعيشها كل نهار، شي حاجة اللي عادي. والحمد لله على كل حال، الحمد لله على كاع داكشي اللي عندنا دابا، والحمد لله على كاع دوك الحوايج اللي ربي بعدهم علينا، وكاع دوك الحوايج اللي ربي عطاهم لينا. اللهم لك الحمد والشكر ربي. و ما تقلقوش، كلشي غادي يدوز، ما تحطموش. اي فترة كانت قاصحة دابا نتوما كدوزوا منها ولا مقلقين، اللي كنتو دابا كدوزوا من شي فترة قاصحة ولا شي فترة اللي مخليكم انكم تكونوا كتفكروا بزاف وتكونوا انكم كتبكيو وكتلوموا راسكم ولا كتلوموا حياتكم ولا كتلوموا القرارات ديالكم، ما تكونوش قاصحين بزاف على راسكم، ما تستسلموش. عادي، من حقك انك تحطم، من حقك انك تبكي وانك دوزي واحد الفترة اللي تخوي داك الالم اللي عندك في قلبك، ولكن هادشي ما كيعنيش انك تبقاي تما ديما. بكي ودوزي وقتك وعيشي الالم ديالك، ولكن هادشي ما عندوش وما خصوش يكون حياتك. عيشي ديك الفترة وخليها موراك وكملي طريقك، وقلبي على الفرص وخلقي الفرص وعيشي حياتك، ما تحطميش. عادي، الحياة راه غاده، حياة ما واقفاش، الحياة مكملة. كل نهار كيتخلق نهار جديد، كل نهار حنا غاديين، عام مشى وعام جا، شهر مشى وشهر جا، رمضان مشى وعاود جا. الحياة غاده للقدام، ما غاديش تسناك انت ولا انتي حتى تصالحي مع المشاكل ديالك ولا حتى تحلي المشاكل ديالك عاد démarrer وعاد تكمل، ما تسناكش. هذا هو الواقع، وهادشي عادي خصنا نتقبلوه. وما تظنوش باللي يجي عندكم واحد لواحد ويقول لكم سلام جيت باش نعاونك، عندي الحل ديال المشاكل ديالك كاملين، جبت لك الفرصة ديال اللي غادي توصلك لديك الحاجة اللي انت باغي، جبت لك الحل لذاك المشكل اللي فيقك في الليل. هادشي ما غاديش يوقع. يقدروا يوقعوا معجزات ولكن باذن الله. ولكن باش تقولي انسان من ذات الراس ويجي يعاونك، اللي كان شي واحد عاونكم هذه نعمه، عرفوا بلي دعيت الله واستجاب لكم، ولكن نتوما اللي غادي تعتقوا راسكم، نتوما اللي غادي تلقاو الحلول للمشاكل ديالكم. نتوما اللي خصكم تصالحوا مع راسكم وتحاربوا هاد الحياة، وما تكونوش قاصحين بزاف، ما تكونوش قاصحين بزاف لا على راسكم لا على الناس اللي دارن بيكم لا على هاد الحياة en général. نعيش حياتي نهاري بنهاري ونستمتع، نكون مفتخره براسي، مفتخره كيفاش كندوز نهاري وكيفاش كنتعامل مع راسي ومع الناس اللي دايرين بيا، مفتخره بشنو كنت، شنو باغا نولي، وشنو الحوايج اللي كندير باش نولي اللي انا باغا، باش نولي داكشي اللي انا باغا نكون. اي واحد فينا عنده واحد الحاجة في قلبه اللي هو باغيها بزاف، اللي ملي كيجلس يقدر يكون كيتخيلها، ولا يكون ملي كيسجد كيطلب ربي يعطيها له. اي واحد عنده واحد الحاجة باغيها، يقدر تكون ولا تكوني نسيتيها حيتاش كذبتي على راسك وقلتي راسك بلي ما نقدرش نوصل ليها، بلي ما تقدرش تكون ديالي، بلي ما نقدرش نوصل ليها ولا تكون جزء من حياتي. ولكن هذه غير كذبه، ما كاينش شي حاجة سميتها المستحيل في هذه الحياة. واخا تبان لك كبيرة، واخا تبان لك صعيبة، واخا تبان لك خصك تضربي ماراطون باش توصلي ليها، ولكن ما تنسايش شكون هو ربك. ربي قادر على كل شيء، وربي كيخلق المعجزات. تقدري توصلي لداك الشيء. واش كتشوفي ناس، خلينا نعطيو مثال غير بالناس اللي حاربوا راسهم وحاربوا الافكار ديالهم وداروا شي حاجة، داك الشيء كاين، داك الشيء موجود، ناس داروه، علاش انت ما تقدريش ديريه؟ كل شيء ممكن. ما تكذبيش على راسك وتقولي باللي الحلم ديالك ولا الهدف ديالك مستحيل، واخا تكوني فيما كنتي دابا، واخا يكون المحيط ديالك ما كيسمحلكش، ولا حياتك ما كتسمحلكش، ولا حالتك المادية ما كتسمحلكش. يمكن محتاجه تجمعي فلوس باش ديري ديك الحاجة، ولا يمكن محتاجه تبدلي البلاصة اللي ساكنة فيها باش ديري ديك الحاجة، ولا يمكن خصك تحاربي الوحش اللي عايش وسط منك باش ديري ديك الحاجة. تحاربي راسك، المعتقدات ديالك، رؤيتك لنفسك، وبانك صغيرة وما تقدريش ديري. تقدري. ديروا الاسباب وخلقوا فرص. ما تبقاوش تقولوا انا بغيت ديك الحاجة وتبقاو تخليوها ككلمة كبيرة كتخرج من فمكم، ولكن نتوما الداخل ديالكم ما عارفينش المعنى ديالها ديال بصح. بحال انا بغيت ندير مشروع، ولا انا مهم نبداو مشروع، انا بغيت ندير مشروع. كتمشي عند صحاباتك كتقول لهم انا بغيت ندير مشروع، كتنعسي كتقولي انا بغيت ندير مشروع، كتفيقي كتقولي انا بغيت ندير مشروع، ولكن انتي باغا ديري مشروع. واش بصح اللي كيبغي يدير شي حاجة كيدير السبب باش انه يوصل ليها او لا؟ ماشي كتبغي تقوليها. اللي بغيت نقصد، بغيتي ديري مشروع، جلسي تولي راسك انا بغيت ندير مشروع، اين مشروع، شنو الحاجة اللي بغيت نكون كنبيع، شنو الحاجة اللي بغيت نكون كنضيف، شنو السبب اللي يخلي الناس انا يشريو من عندي ماشي من عند شي واحد اخر، شنو هي الفكرة، شنو سميت المشروع ديالي، فين غادي نبيع، فيسبوك، انستغرام، واش غادي ندير site، شنو انا محتاجه، نمشي ندخل Canva ولا ندخل شي حاجة ونصاوب اللوغو، نحس براسي انني كنتحرك، والفرص غادي يجيو حتى لعندك. اللي كنتي كتحركي الفرص يجيو لعندك. اما اللي كنتي في بلاصتك وكتقولي انا بغيت ندير الحاجة وانتي باقا في بلاصتك ما كتزعزعيش، غتبقاي في بلاصتك وحتى حاجة ما غادي توقع، واخا تبقاي طول حياتك انا بغيت ندير، انا بغيت ندير، انا بغيت ندير، غتبقاي تما ما تزعزعيش. وبعض المرات كنكونوا حاولنا من قبل وما صدقاتش لينا، بعض المرات كنكونوا جربنا بزاف المرات وتحطمنا. يمكن الناس اللي دايرون بينا ما تاقوش فينا، وهادشي خلانا ما نتيقوش في راسنا. يمكن حيتاش كنا متكاسلين، واخا كنقول انا باغاها ولكن انا خايفة منها، انا باغا تكون عندي ديك الحاجة ولكن انا خايفة تكون عندي ديك الحاجة. كتشوفي شنو هو التغيير اللي كيبان لها غادي يوقع في حياتك، كتشوفي باللي رؤيتك لنفسك تتبدل، رؤية الناس اللي كتبدل، بحال تخرجي من comfort zone ديالك. كتخافي وانتي دايرها وكتحاولي تبدايها ولكن كتحبسي. علاش؟ حيت انتي خايفة. الخوف ما كيعنيش ان ديك الحاجة ما خصهاش دار. خص ديك الحاجة تكون ما كتاديكش، ما كتاديش الناس اللي دايرين بيك، صافي ديريها، توكلي على الله وكفى بالله وكيلا. بداي عفط. و حسي بالخوف، حسي بيه، خليه يجري في دمك وقولي لراسك وهكاك غادي نديرها، انا قادرة نديرها، وما بغيتش نخلي راسي تلومني من بعد. ما بغيتش يجي واحد النهار وتقول لي راسي شحال كنت باغا ديك الحاجة وما خليتينيش نديرها. شوفي شحال من واحد بدا من مورايا وصل، كوغي درتها كورونا دابا ما عرفت فين وصلت. كاينه ولا ما كايناش؟ الحل ايبان، وهذا الشيء ايدوز واتوصلوا، والمشاكل غايتحلوا، وهاد الفترة تدوز، والامتحان تنجحوا فيه، وكل شيء غادي يدوز، حيت الوقت غادي للقدام ما كيرجعش للور. ودي كانت شي حاجة وقعت لكم في الماضي ديالكم اللي ما قادرينش تنساوها، ضراتكم بزاف وأثرت على حياتكم، صعيب، ولكن خصنا نقولوا لراسنا باللي هادشي عادي، واخا هو ماشي عادي، واخا باللي انا وانت وانتوما كاملين ما كنسهلوش داكشي الخايب اللي تقال لينا من عند الناس، داكشي الخايب اللي دزنا منه، ولكن لا يكلف الله نفسا الا وسعها. ربي كان عارفنا اننا نقدروا ندوزو من داكشي، ولكن ما تبقاوش تم، ملي توعاو باللي ان هادشي كيجرحك ما تبقايش تم، بعدي. ما كنتيش قاده، بشوية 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 تخرجي، بشوية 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 تلقاي كديري تبعدي، ولكن حاولي تبداي تبدلي، ولو بدلي راسك، ما تحاوليش تبدلي الناس اللي دايرين بيك، بداي من راسك، حيت اللي بدلتي راسك سبحان الله بلا ما تحسي كتلقاي الناس اللي دايرين بيك كيتبدلوا، واللي كانوا الناس اللي دايرين بيك ما تقدريش تبدليهم. فكري راسك بهاد الهضرة، التصرفات ديالهم معاك والهضره ديالهم ما عندها ما دير، ما عندها حتى شي علاقة بقيمتك ولا بشكون انتي ولا بشنو قاده ديري ولا شنو تقدري، بلاش تقدري توصلي. هما غير مدابزين مع راسهم، هما ديك الهضرة اللي كيقولوها لك راه كيقيلوا يقولوها لراسهم، هما راه في حرب مع راسهم، كيحاولوا يحميوا راسهم، يثبتوا راسهم، يحسوا براسهم شي حاجة وكاينين. ولكن هادشي واش عنده علاقة بك انتي؟ واخا الهضرة تكون تقالت لك انتي، ولكن راه ما كتقصدش، ما كتعناش لك انتي. ال behaviors ديالهم والكلمات ديالهم وكل شيء ديالهم راه داك الشيء كيقولوه لراسهم. واش فهمتوني اش بغيت نقصد؟ فكري راسك باللي هو راه كيعاير راسو، هي راه كتعاير راسها بديك الطريقة اللي كتهضر، راها كتعاير راسها بديك الطريقة. عارفه بلي هي مع راسها عايشه في حرب. هادشي علاش كيبان داك الحرب مع الناس الاخرين. واللي ما كانش كيعجبكم الحاجة اللي كتحسوا، الاحساس اللي كتحسوا به حدا شي شخص، ما تعاودوش تكونوا حدا داك الشخص، ما تسمحوش راسكم، ما عندكمش second option، ما عندكمش اختيار ثاني انكم لا ما تعاودوش تحطوا راسكم في داك الموقف، ما تعاودوش تحطوا راسكم في داك الموقف. والاقدار مكتوبة، رزقك كيجي حتى لعندك. ما تضغطوش على راسكم بزاف، صلي وطلبوا من الله وديروا السبب حتى نتوما. ما للانسان الا ما سعى. اللي بقيتي طلبي الله وانتي ما كديريش السبب، كيفاش ربي غادي يعطيك ديك الحاجة؟ ربي قادر، ولكن ربي كيقول لنا سب، ربي كيقول لنا ديروا السبب. انت غير ديري السبب، عاد ديري السبب، عاد توكلي على الله وديري السبب وتشوفي شنو يقدر يوقع. ولا تبقاي تقولي ولا ما صدقتش، ولا صدقت. تقدر تصدق او لا تقدر تصدق. حنا هما اللي كنحبسوا ريوسنا، حنا هما اللي كنوقفوا في طريق رزقنا، حنا هما اللي كنوقفوا في طريق الحوايج اللي حنا قادرين نديروهم، اللي غادي يبدلوا لنا حياتنا ونقدروا نعيشوا حياة واعرة. حاولي بلاصة ما تكوني عدو لراسك، كوني صديق لراسك، كوني سند لراسك. بلاصة ما تشدي راسك وترجعيه للور، شدي فيه راسك وجريه لقدام. راكي قادرة. الحب ما كيتعطاناش غير من الناس الاخرين، الحب نقدروا نعطيوه لراسنا، ومن تما كيبدا كلشي في اخبارك. هذاك هو المنبع ديال الحب اللي بيجي، اللي كنتي كتعطي لراسك، الناس الاخرين غادي يعطيوك بواحد الطريقة كبيرة بزاف. وكنصيحه اخيرة قبل ما نمشي، كونوا زويونين مع راسكم، مع الناس الاخرين، وما تاخذوش حتى حاجة personally، ما تاخذوش الكلمات الناس وتصرفات الناس بطريقة شخصية، ما عندها ما دير حتى شي علاقة بك. حاولوا تربيو راسكم باللي تصرفات الناس راه ما عندها ما دير مع قيمتك، ما عندها ما دير. اعطيكم واحد المثال، دابا انا اللي قلت لكم عندي في يدي فلوس، لكن هاد الفلوس ورقة ماشي صرف. قلت لكم يعني ديروا احتمال شنو عندي انا في هاد اليد، شنو هذا في يدي. كاين اللي يقول 50، 120، كاين اللي يقول 200، كل واحد شنو غادي يقول. ولكن انا في يدي عندي 200 درهم بالنسبة للاشخاص والناس اللي قالوا 20. واش القيمة ديال الفلوس اللي في يدي غادي تنقص؟ واش هاد 200 درهم اللي في يدي غادي تولي 20 درهم حيت انت قلتي 20 درهم؟ لا، الحاجة كتبقى بقيمتها واخا الناس الاخرين ما يعرفوش قيمتها. قيمتك كاينه، وحتى شي واحد ما يقدر يبدلها، وحتى شي واحد ما يقدر يغيرها. خصك هي توعى بها وتبدا تتصرف، كي يقولوا لها، تبدا تتصرف بوعي، بوعي بقيمتك. حياة قاصحة بزاف، والناس تا هما كاين الخايب وكاين الزوين، ولكن كاين ربي، و كلشي غادي يولي مزيان. و كلشي ايدوز، وكل واحد عنده وقته. هادشي اللي كان اليوم، that's all. هادشي اللي كاين. كنتمنى نكون فدتكم ولا شوية.